حاطه بخمسة. كم قرصة؟ 7. مو من هذا، كبار اكبر. اعطينا من الكبار بس اريد حار. ايه. خلي الصرف. ما عندي استرافه؟ لا حمزة تعال صبر 50. وين السياسة؟ سكر وبطل. يعني من سنة بير السنة بو هذا السوري صاج، مو تنور، غير التنور، هذا صاج، هذا ياخذونه مشان ثرود لحمة، كباب، سيالي، حليب، سمنة، هذا غير خبز التنور. يعني شي بيش يوز، بير بن، كيوز، هم فرق يوز. ما صارت 50. جديد شيل هذا 50، هذا معانا. يا زين تعال نحط القديمة فوق، استنى. بدون واحد يحكي. صوروا لي المحاية. وين المحاية؟ تعال ابو عيد تعال. المرة عمل المحاية مقابلة. 25 سنة. الفرق بين التركي والسوري خبز يعني هيك يعني الشعب السوري متعود يعني دائما انه ياكل الخبز هذا، اما يعني الخبز التركي ما يعني ما زبط مع السوريين. والشعب التركي ما شاء الله في اقبال يعني قوي بالشعب التركي انه ياخذ خبز من عندنا، يعني ما شاء الله مشتري تركي ما شاء الله نسبة يعني كويسة، يعني حتى الشعب التركي تعود على خبزنا. والله اخي حسب يعني مشتري، مثلا حسب ما بده المشتري، وفي عندنا طلبات للمطاعم يعني الساندويش، يعني حسب كميات المطاعم، حسب الارزاق من الله طبعا. اول شيء اكثر شيء المطاعم، البيوت، الشعب يعني تراك ما شاء الله الحمد لله اقبال كويس، يعني لانه مهنة ما شاء الله يعني خبز كويس يعني. اخي يعني بحدود 1000 رغيف، 1500 رغيف يعني. 1500. ايه 1500 رغيف. الخبز كل 3 بليره، كل اوش يعني اوش تانا بير ليرة.